لو كان نقول لكم باللي الكيكه بهاد الجينواز تاع الكاس الخفيفة والكريمه العجيبة نديرها في كامل المواسم تاع الفاكهة في ال moule العجيب اللي على بالي ما كاش دار ما عندهاش، تجي طبقات وكل طبقه وبنتها وكل لقمة تفرح القلب. تحضيرها بزاف سهل، وين نضرب البيض قرصة الملح ومن بعد نزيد السكر حتى يتضاعف ويبيض الخليط، من بعد نحط الزيت غير بشوية ونكمل بالحليب. المقادير راح نخليها لكم مكتوبة غير لتحت، بالكو برك تنساو لي الفانيليا ونكملوها بالفرينه. وماما la T55 من خبزها الكعكها نتيجتها ديما مضمونة. ماما الطعم اللي يجمعنا. زدت خميرة الحلوى وكانت واجدة، فرغتها في ال moule العجيب وطيبتها 25 دقيقة على 170. شربتها بالحليب مخلط بالمعجون، وكي شربت لي زدت لها طبقة رقيقة تاني تاع المعجون، واستعملت تاع الفريزة اللي كنت خدمته في الدار. الكريمة اللي نحبها سبقني وشاركتها، بصح راح نخليها لكم مكتوبة لتحتها. زينتها بحبيبات تاع الفريزة وشوية تاع حب الملوك. واش نقول لكم، قد زينها قد بنتها وقد ما نقول لكم خفيفة وبنينه قليل، وعلى بالي باللي ما تجربوهاش غير مرة راح تولي لكم عادة. نتلاقاو في وصفه اخرى. سلام.